التاريخ الإسلامي، ونجد أن الجرائم التي ارتكبت بحق أصحاب أهل البيت جرائم فادحة فعلا وبشعة. ننظر إلى ذلك الصحابي الجليل محمد بن أبي بكر رضوان الله تعالى عليك يا محمد، من صحابة وأصحاب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. هذا الرجل الذي قتل بأبشع قتله، كيف قتله معاوية بن حديش لعنة الله عليه بأمر من عمر بن العاص، ولما قتل وضع في جوف حمار وأحرق. ليش هذا العداء؟ هذا العداء اللي ينصب إليهم لأنهم من موالي أهل البيت، وكل ما في الأمر أنه موالي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. أقول سيدي يا ابا الحسن يا أمير المؤمنين، جرى ما جرى عليك وعلى أصحابك، وبعد ذلك جرى على ولدك الحسين يوم 10 من شهر محرم الحرام، حتى قطعوا ولده علي الأكبر بالسيوف إربا إربا. والحسين كذلك طعن بالرماح بالسهام بالنبال بغيرها. اللي كان موجود مع الحسين حتى ما أطيل عليكم، مع الحسين عقيلة الطالبي تأتي إلى جسدي الطاهر. خويا كانت تريدني أنسى وبطل النحو ونيني، اخذ ذكراك من قلبي واخذ صورتك من عيني. خويا على فقدك أبد ما طاح الحجاب، ما وقع حجاب السيدة زينب. خويا على فقدك ما طاح الحجاب، وقعدنا بخراب على التراب. أنعم جواب